السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اهلا بكم في مطبخي بيتي واكلاتي، مطبخ سمسمة. النهارده بكل بساطة نعمل مع بعض شرب البروكلي الحارقة. دول زهرتين معايا زي ما انتم شايفين اهو، ما شاء الله. لو هنتكلم على فوائد البروكلي لا تحصى ولا تعد. هو مفيد للنظر ومفيد للمعدة ومفيد للصحة عامة جيدا، مقاوم للسرطانات، أعاذنا الله وإياكم من الأمراض الخبيثة، مقاوم لامراض القولون والامراض الجلديه، يعني او فوائده لا تحصى ولا تعد. فان شاء الله النهارده كده هنعمل شوربه خفيفه لذيذه هتعجبكم جدا، جميله. عباره عن ايه؟ دول زهرتين كده بروكلي، وعندي بصلايه متوسطه، وكم مكعب جزره مقطعه مكعبات علشان كل ده هيتفرم في الاخر، وفص واحد توم او فص صغنن اهو، فص كبير. بس ده كل المكونات. مع هنعمل ايه دلوقتي؟ هنقطع البروكلي بتاعنا ده كده اهو. طبعا السيقان، نشيل السيقان دي اهي، هقطعه صغير كده زي ما انتوا شايفين كده عشان يتعمل بسهولة وببساطة. وهي هاخد السيقان الصغيرة دي لانها مفيدة جدا وهتتفرم معاها لما تستوي اهو. هقطعه كده، هقطعه كله كده بالشكل ده. احط كده مكعبين زبده على النار مع معلقه زيت كده عشان ما تسيحش اهو. هننزل بقى بالبصله، نقلبها لحد ما تسخن من كده. البصله جبت معايا، انزل بفص الثوم، فانا بشرته كده على المبشره اهو. وهنزل بالجزر اللي انا قطعته مكعبات، جزرتين واقلب. الوصفه دي هتعجبكم قوي يا بنات، وطريقه مفيده جدا ولذيذه اهو. يتشوحوا كده مع بعض البصل والثوم والجزر. هنزل بقى بالقرنبيط ولا البروكلي اللي انا قطعته اهو، هنزله كله كده وياخد معاه تشويحه على النار كده. هنزل بحوالي معلقه كبيره دقيق عشان تديها سمك كده وطعم. لو انتوا شايفين كده غربال الدقيق نزلته على البروكلي. هقلبه بقى ياخد تشويحه بسيطه كده، ونشوف بعد كده على النار مع الدقيق والبصل والثوم والجزر. هنزل بميه سخنه مغليه اهو، واسيبها بقى. ان كلنا عارفين ان البروكلي غني بالفيتامين سي، فاحنا عايزين يستوي بس ما ياخدش وقت طويل على النار علشان كل الفيتامينات دي ما تروحش مني وافقد العناصر الغذائيه بتاعته. اسيبه يستوي لمده تلت ساعه كده ونرجع نشوف هنعمل ايه. بس هنحط له دلوقتي بهارات. هحط له كده ملح وفلفل وكمون اهو، شويه ملح، واسيبه يغلي على النار. بعد كده هنضيف له حاجه كده بعد ما يغلي بعد شويه 10 دقايق كده. بعد 10 دقايق تقريبا على سواه هنحط كوبايه كريمه كده لباني. لو ما فيش كريمه لباني هتحطي كوبايه حليب وهتحط عليها معلقتين 3 قشطه وتضربوهم في الخلاط بيوازي الكريمه اللباني. هنسيبهم يغلوا مع بعض 10 دقايق كمان. بعد ما اتسلق نص ساعه كده، تلت ساعة، 10 دقايق سلقناه و10 دقايق حطينا عليه الكريمة، يعني تلت ساعة. هطحنه دلوقتي في الخلاط عشان يبقى زي الشوربة الناعمة كده حريري كده. اهو يا بنات بعد ما ضربته في الخلاط، ولو عندك هاند بلندر اضربيه وهو على النار كده، بس انا للاسف ما عنديش، ضربته في الخلاط خدته غلوة كده. هنصبه دلوقتي. يبقى هو ده كده الشوربة حرير، شوربة زي الحرير جميلة. الله أكبر، بسم الله ما شاء الله عليها اهو. يجي كده في النص واحدة بروكلي كده ودي كانت شوربة البروكلي معانا. شوربة لذيذة ومفيدة جدا وصحية وحارقة للدهون، وتنفع لأي حد، سواء حد عايز يعمل تخسيس أو حتى يشربها كده كشوربة على السفرة بتاعت الوجبة، يعني وجبة السفرة وكده. فممكن تقدموها على السفرة. وجبة مفيدة ومغذية للكبار وللصغار، مفيدة جدا. ما تنسوناش بقى في الشير واللايك والسبسكرايب والتعليقات. لو في اي حاجه في استفسار بكتبوا لي في التعليقات. اتمنى اللي ما شافش قناتي ولسه بيشوفها لاول مره يفعل الجرس
واعملي لايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.